السلام عليكم، كدايرين؟ اخباركم؟ كدا مع الصحه؟ كنتمنى لكم تكونوا كاملين على خير وبخير ان شاء الله. دائما في الشهوات تمام للخير والخير في ديوركم على لياتي. الحاجة معكم بطبيعة الحال. السلام عليكم بناتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم. نتوما معايا وانا معاكم، معايا ومعاكم الله. لالا بنتي وسيدي ولدي، سيادنا الرجال وسيادنا العيالات، تحية لكم من طنجه، القويره، من وجده، الصويره، داخل المغرب، خارج المغرب. مرحبا بكم، القناة راه ديالكم وانا بلا بكم ما نسوى والو. يلا حباباتي، الله يحبب خلق الله فيكم، والله يبعد شر الخلق علينا وعليكم. امين. النهار الخايب تصابو غايبين. آمين. الله يدير الطريق في الضيق، الله يحفظ مغربنا ويحفظ وليداتنا ويعطيكم النجاح نتوما وليداتكم، الله يحفظكم زماناتكم، الله يصلح لكم وليداتكم وتريكتكم. بنادم كيضرب تماره على وليداتو، الله يصلح، الله يصلح، الله يجعل ولادنا احسن منا. امين. ايوا واش غنقول لكم، قال لك واحد المراة كبيرة بحالي، الله يكبر بينا وبيكم، الله يعطيكم الخير. قال لك سيادنا صلات العشاء، توضات مسكينه، صلات العشاء، طلعت لدارها، وليدها لتحت هي الفوق، ويدخل على شفار. دخل على شفار، قالت لي زكا زكا وليدي ما دير والو، الله يرضي عليك وليدي، الله يحفظك، نعاود لك واحد الحلمة. عاد هز اللي بغيتي ودير اللي بغيتي. قال لها تفضلي مهمتي عاودي. قالت ليه يعتقى عبد الرحيم، قالت لي كنت في الغابة وتبعني سبع. قالت لي دخلت الغابة وتبعني سبعة عبد الرحيم، واعتقني يا عبد الرحيم. هي زعما كتعاود ليه بانها تتعاود ليه، قالت لي كنت في الغابة وتبعني سبع، يا وجرتلني داك السبع، يا اعتقني يا عبد الرحيم. قال لك هو يزعزع عبد الرحيم ويطلع عليه ولده. قال لك طلع عليه وقال لك هو يقعد تيخبط فيه، كيقول لي، كتقول ليه ما تضربوش عبد الرحيم، كيقول ليه قتل عبد الرحيم، واش جاي يسرق ولا جاي يعاود يفسر الاحلام. الله يعطيكم الخير. عبد الرحيم كيقول لي اضرب، اعطيني يا عبد الرحيم. هي كتقول لي اضرب عبد الرحيم، واش انا جيت نسرق ولا جيت نفسر الاحلام. والله يعطيكم الخير، والله يحفظكم، والله يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق، والله يبعد علينا وعليكم افات الدنيا، اولاد السوء. اللي كتقداي تماره في الكوزينة، العذاب الشديد. المهم انتم معايا وانا معاكم، وندخلوا للكوزينه. نعم السي، تابعوا معايا بناتي وولادي. شي بغى الطاجين، شي بغى البلا الكحل. المهم انا اللي قديت عليه غنشاركو معاكم. هانتوما معايا ندوزو للكوزينه، نحيد شديدي ونلوف فايطه على جنيباتي. ايوا نتوما معايا وانا معاكم، والله يعطيكم الخير، والله يرزقكم التيسير. والقناة راه ديالكم وانا بلا بكم ما نسوى والو. بقاو ديروا هكا للتليفون، ها ها لايكي ولايكي لايكي ولايكي. راه فاش بدينا في الاول قال لي يا ولدي اماما قول للناس ديري صبعك، ديروا like، ديروا ال like، ديروا على الزراس. قال لي صبعك على الجراس. انا حبيبتي مشى لي الزراس بقى صبعك. اللي دايز تقول لي دير صبعك، الله يرحم الوالدين دير صبعك. لا الحاجة فين غنديرو، ديرو فين بغيتي، الله يرحم الوالدين. راه قالها لي ولدي عرفتي عساق الخبر، تيضحك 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 عليا. حنا مولفين اختي مشي التريكولوجيا، التريكولوجيا سيادنا راه جات للانسان، راه الحمد والشكر جا الانسان التريكولوجيا اللي ما قاريش يقرا واللي ما معلمش يتعلم. واش غنقول لكم، الله يهدينا. آمين. الله يهدينا. راه كاين شي ناس ناضوا يضربوا في اماتهم، يضربوا في عماتهم، يضربوا في خوتهم، يضربوا في العزيز عليهم، في باواتهم. راه مصيبك حلا، مصيبك حلا. وتحية للمخزن ديالنا، حيد علينا الدل، حيد علينا الغم والهم. الله يحفظكم المؤسسات ديالنا والمخزن ديالنا، الله يحفظكم. والله العظيم ماشي نقول لكم واش السبان والسب والقذف محتوى، حشومه عيب. والله الانسان اللي غيقول شي حاجة خايبة يقولها زوينة. الله عطانا اللسان الخير والاحسان، لسان باباه لا عطاه ليا الله غير الشر، الله يقطعو ما يعطيه ليا كاع. عطانا الله باش نتوضاو، باش نصليو، باش نتواصلوا بعضياتنا، وباش نديروا الخير، وباش نتهلاو في الوليدات، ونتهلاو في الناس الكبار وفي الصغار وفي المحتاجين. وهما غير لقاو الفلوس في هذاك الشيء ديال المعاطيه. واش غنقول لكم، الام لاط لبنتها والبنت لاط لامها. والنسيب ناضت نسيبته، والجاره ناضت للجاره، وما خلاو حتى واحد، وما خلاو حتى واحد. والله سيادنا ما بقيناش ندخلوا اليوتيوب. وتا الناس الله يجازيهم بخير، الناس اللي كيعايروا كيصايبوا لهم، صيفطوا لهم super chat، الناس اللي كيتعايروا تيشجعوهم، كيواسيوهم. حشومه، عيب. عطيو الناس اللي محتاجين. كاين الناس اللي عطيو الجمعيات، كاين اليتامى. ماشي الانسان ما كيخلي لبعضياتهم. لا، المهم انا حشمت نقولها، والله تعيب، والله تعيب، والله تعيب. واش غنقول لكم؟ الله يحفظكم، الله يبعدنا علينا وعليكم شر الخلق. يلا احبابي، موقف الدنيا ما يعجب. مصيبة هذه، كتدخلي اليوتيوب كتشوفي غير الغريب الكحله، وبنادم واخا تيمشي للحبس ما كيحشمش، واخا كيعطيوهم الخطيات ما كيحشموش. اللي ولف شي مصيبة ولفها، وحنا ما كبرناش هكا، والمغاربة ماشي هكا. وانسان خص يكون مؤمن بالله ويتوضى يصلي ويتفكر الله، واحد النهار غادي يموت. راه كل واحد هز بلاكتو على ظهرو سيادنا، راه قلت لكم شحال هذا، راه كل واحد هز بلاكتو على ظهرو. قلتيها زوينة تتقيد، قلتيها خايبة تتقيد. والله يحفظنا ويحفظكم. وما خلاو عكيزات، والعروسه كتنوض للعجوزه كتغسلها، العجيزات مساكن والامهات بقات عندهم التقيمه. لا حول ولا قوة الا بالله. راه واحد المراة شفتها كيعاير فيها نسيبها، وحطيت الصلاي وبقيت توضيت وصليت، وبقى ليا داكشي في راسي، اش وصلني لهذاك السيد اللي كيعاير هذوك الناس. حشومه، الناس كبار وبنادم قاعد عليهم هاك بالك هاك بالك، وحرش عليها بناتها وحرش عليها نسابها وحرش عليها قاعد نسيب. اش نقول لكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اللي تناسبوا راه توارتو. هي الصراحة الله، الام واخا تدابز مع بناتها، واخا تغلط يبقى هو بعيد، هو حيت عيب. واخا تغلط في امها ولا تغلط فيها بنتها راه ساعات ولا وليني ماشي عالميا، حيت هذيك الام وهذوك البنات راه هي اللي جابتهم للدنيا. عيتصالحوا، ولكن هو ما عمره غادي يحلل هذيك الام، لديك الام ولديك العائلة ودوك الحفايض ودوك الناس ودوك الجيران ووالديه كيشوفوا فيه حشومه كاع. كتشوفي ان كيضربوا في اعراض الدراري صغار ملائكة باقي ما عارفين الاعراض ديال الناس. واش غنقول لكم؟ هاد السب والقذف والشتم، فلانه ماشي بنت فلان، ماشي بنت والكذوب، وانتم مالكم سوقكم، فلانه ماشي بنت فلانه، وفلان ماشي ولد فلانه، وهذاك ماشي ولدك، والاخر ماشي. سيادنا جابكم لهاد الهضرة كلها، نتوما لاضيين سوقكم. لا حول ولا قوة الا بالله. اش هاد المسالات، اش هاد المصيبة كحلة. بنادم خصو يحشم على عراضو، والله بنادم خصو يحشم تيوزنها. قالت ليه، قال لك الراجل بغى يخطب، وقال لها ما نوضي نمشيو نخطبو. قالت له وليدي انت فيك الهضرة بزاف وما كتسكتش وما كتوزنش. قال لها هاد المرة غنوزنها. قالت لي يلا زيد. مشات هي والعائلة قعدوا. قال لك ملي دخل هو يشوف في نسيبو، قال لها اما نقول لك. قالت لي وزن. قال لي وزنتها. قالت لي وتفضل يا وليدي، ملي وزنتها وليتي لي راجل الحمد والشكر. قال لها الحيط نسيبنا كيشول كلبكم حاجتكم. ها هو وزنها، حطها لمو، حطها قدام نسيب. شنو نقول لكم؟ هذه هضره يسرا كيتلي العيب، يسرا ما كيعرفكش، وما كيعرفكش شي ما كيعرفش. والله العظيم بناتي الا ما داك المعيار اللي كيحطوا لبعضياتهم، يا تقولي كتعرفك من 30 عام، من هي في الطفولة، هي راه ما عمرها شافتك، راه جوج ميديا لاقاتك بها. راه عيب، راه حشومه، راه بنادم كيمحي السيئات بالصداقات وبالكلام الطيب وبالصلوات وبالكلمات زوينين، ويكون بنادم مضي مصلي ويعرف اش تيقول. وبنادم من كان عروبي في البادية، تحية للعروبيه، ولا كان المقابلة المعاطيه، حشومه والله تعيب. العربية قدو عليها، لا حول ولا قوة الا بالله. تحية للناس العربية، وتحية داخل المغرب وخارج المغرب وداخل تحية للمدينيه. هي المراة كتحلب وكتنكس وكتوجد الفطور مسكينه، وعاد تصايب الغدا، وعاد كتمشي وكتخدم في الفيرمات ولا في شحال من حاجة. انا شحال نقول لكم، هادشي المراة العروبية، المراة العروبية عليها غير اللي خلقها، غيطرفع عليها عطيهم الصبر، ترفعوا لها القبعة. عطيهم ربي الصبر، عطيهم ربي الصبر، وعطيهم النور، وش غنقول لكم، انا مشيت قلت لكم سيدي هدي واحد السيد حدا مولاي عبد السلام فيه بيتات كيتكراو، كنخرجوا ندورو ونزورو ونخرجوا للغابات ونخرجوا للبحورات ونخرجوا نتوما مالي الخير. وملي تخرجنا والمراة كتنوض بكري كتوجد لينا الفطور كنفطروا، وكتعجن كتخبز وكترد البيصاره وكتمشي. السلام يا رب. يا موطور. كتجيب هذيك الحزبه فوق راسها وحامله وظهرها التربية، والراجل جاي راك بحال شي مناشر جنابو على البغل. وملي جيتي منشور هذيك المراة اللي حامله وديك التربية وهازه داك الشيء فوق راسها، تما فاش قلت لهم انا راه هاد المراة المهم كنهضر معاها وداك الشيء، كان داك الشيء ما كان لا تيليكولوجيا لا والو، كان هازي طوموبيلتك وزيدي ما شافك حد ما شتي حد. حسن. قلت لهم شتي فاش درت اليوتيوب، كانت عاود انا واحد السيدة قلت لها راه مشيت لسيدي هدي حدا مولاي عبد السلام، راه الشامليين كيعرفوه، كاين بيتات كيكراو وكاين الجامع وكاين الزيتون وكاين الواد وكاين الدنيا داك زوين، اللي بغى يخرج زوين، اللي بغى يخرج يفوج على راسو. المهم كان نهضر معاها وقلت لها شنقول لك تما فين كاين سيادنا العيالات ولا لا بنتي وسيدي ولدي، ولاني وانا خفت الرجال يتقلقوا قلت لهم حتى سيادنا الرجال الله يعطيكم الخير. هاد الهضرة ديال الاداب وديال الصواب كانت امي مسكينه الله يرحمها هي وداده كتقول لك اللسان تخلق من الخير والاحسان، لا كان على البنادم للشتم ولا شي حاجة خايبة الله يقطع بوه الله يقطعه. وسيادنا الله يحفظكم نوضوا الكوزين كنت جمعت معكم شوية. هي ناري ها. يلا تحية لكم، قبلوا لي على الهضيريات والنكيتات. اي والله يزين ايامكم وزين ايامنا وايامكم وملقانا وملقاكم مع الله سبحانه. امين. ودعيوا لي مع مرت ولدي اللي هي بنتي، لا بنتي الحبيبة ديالي. يلا الله يثبتنا ويثبتكم. راه العجيزات ولاو كيمرمدوا بهم الارض، راه الامهات. انا شفت وحده طلع لها السكر درت جنيزه. هي شوف صراحة هي نهار اول مرة كتلقى راسك خبر انك مريضه بصح راه كتجيك انك صدمة وانك كتبكي، ولكن ما طيحش لك في البال تحطي كاميرا. لا حول ولا قوة الا بالله. وهذا الخبز ماما لي الخير صراحة نجي شهوة منه غزال. المهم باقي لي وحده في الفران نتوما مالي الخير. شوفوا درت مخيمرات من هاد العجينة هادي نيت، خديت مخيمرات ما نطيبهمش مزيان حيت نبغي نسخنهم حتى العشية اللي نحتاجهم، داكشي علاش. صافي دابا نرد واحد شوية ديال الدجاج بما جابت لي الوالدة الحوت. نتوما مالي الخير والخير في ديوركم. المهم هنا عندنا الدجاج نتوما مالي الخير ها هما. غادي ندير عليهم البصله، ها هي البصله، قزبر معدنوس، الثومه. نتوما مالي الخير. ندير عطريه، غادي نديرها مرقه بالبصله، ماشي البصله، بطاطا والزيتون. نتوما مالي الخير. صافي شوية ديال التحميره. خرقوم سكينجبير، شوية البزار، شوية الزيت، غتشحر مزيان. صافي ندير ليه شي نص كاس ديال الماء حيت عارفين الدجاج دغيا كيطيب كيتعطل، خاطر غير يتقلاو طيب مع البطاطا كيتعطلش الدجاج. نزيد عليه شوية الزيت وغادي نقليه والبزار. والدة شدات مينات هذه فراقه داك شلاضه لا وراه شغلها بنيتي ماشي فراقه. انا نوريك زوينة هي هذيك. لا ولا صاحبتي هذه الزيتون هكا كيبقى فيها هذاك الشيء ديالها. شتيها انت، شتيها وعجبتني. زيتون، زيت، فرماج، عسل، اركان، زبدة. هذوك اخرين هرستيهم دقدقتيهم. ايوا هما الفرماج الاخرين كاينين. اش كاين كل قبيلة من قبيلة؟ لا البويض 6، ماشي البويض الاخرين دوك الحمرين. ثاني هادو دقدقيهم الله يرضي عليك. مرحبا، طلبتي على الموجود الوالدة ياك. كوني بحالي فيكم المشاهدين دقدقه. شافي كدقدق دقدقها راه تهنينا منها. زوينه. شتيها انت؟ فين بال الاخرين ولدي؟ شنو اخرين؟ ها شريتي جوج اخرين. انا لون ثاني، سير جيبهم من هدي طاجين. جيب هذوك، شريت جوج. يا حبيبتي حبيبتي، كشريتي ديال تيزنيت. ديال تيزنيت لقيتهم كاع مفرمين. ارا الاخر تا هو. ارا الاخر ارا. زوين. هادو زوينين. قلت لكم مشات والده تقدا زوين. الحوت. قال على مزوينه. تقدات شحال الحوت. هاد الغلاقه قلت لي خفيفة ما ديرهاش ليا ودارها ليا. ها انت هاد الغلاقه ثقيلة. حبيبي. واخا حبيبي واخا. شوف هذا ثقيل وزوين. هذوك ديال تيزنيت عجبني داك النهار واعر. لقيتهم كاع مفرمين بنتي، لقيت عندو جوج. فنيين ثقالي، هذاك ثقالين وغاليين. ايوا ها انت ها. لا زوين. عندك طيحي تقول لي تيكونوا يديك. لا تيكونوا يديك. ها هنا واحد هنا ها الاخر هنا. يلا صوريهم المتتبعين ديالنا. كاين في الصفر وكاين في الخضر وكاين هادو في الزرق. وكي طلعتي ما خديتيش الصفر. ما عاطينش المنظر بحال هادو. الزرق عجبوك. عجبني عاطي المنظر. ناضي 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 كناضي. يلاه يعطيك الخير. نعم ولدي. كما قلت لكم ماما جات من ال marché. هنايا الشطون. والشطون على مزينات وبالفرانك 10 دراهم. والله الا 10 دراهم وجديد. عرفتي الميرنا كي دايرة بنيتي ب 50 درهم، راني عباد الله يلقطوا فيها. الولد طلبني على الشطون كنت ناخذ الميرنا. شوفي تبارك الله كداش كيبري وعلى مزينات تيبري. خدات الفلفله. هذه الفلفله 100 ريال. تبارك الله زوينة. مخلطه هذا جوج خضرات وجوج صفرات وحده صفراء. هذا كيلو. هذا نص كيلو ب 300 ريال. هذا 100 ريال. هذه 60 ريال. الملحة 50 ريال الوحدة. حيت حنايا تقدينا مقدين عندنا كلشي تقريبا. مقدين الخضرة مقدين كلشي. شوفوا مالين الخير. هادو 4100 ريال. هادشي هذا كلشي بالطويجنات بكلشي. هادي درهم. الطويجنات بكلشي 4100. والبنان فيها البنان حتى هو. هاد 4005 درهم فيها حتى البنان. فيها حتى البنان وفيها بنانه زايدة. ها هي كنت حيدتها عبروها باش كملوا. ايوا صافي دابا غادي نلقاو داك. هادو فيها 40 ريال الميكه تاع الطبلة اللي كتحطها تحت الصيد. الله يعطيكم الخير. العيالات اللي بغاو يضعفوا يديروها لكرشهم. بغيتي تضعفي ديريها لكرشك، تكوني تشقاي دورك عقديها هاد الرقيقة هادي لكرشك راه كتلقاي. لبسي شي تيشيرطه مقطنه وديريها من فوق. والله حتى كتضعفي كتذوب الكرش. الكرش كتذوبها. الله يعطيكم الخير. هذا خيزو هذا كان عندنا في الدار. هذه مطيشه حتى هي كانت حيديها من هاد الميكه بنتي، انت كي كتجي كديريها في الميكه وتخليها حيت كانت كبيرة وهو كثير. يلا الله يعطيكم الخير. يلا وخصه غسلتها. ها هي الخصه مغسوله، ها هي درت لها شوية ديال الخل وغادي نحيدها نشللها وصافي. وصافي نلقاو الخيار وداك الشيء راه عندنا في الثلاجة. ها انتم الحوت هما اللي الخير والخير ديالكم. الزينات كي الدجاجة. نقي انا والوالدة. والله الا 4 كيلو ب 800 ريال الرخله. كوليتي وجيران. والله العظيم مزيناتو. يعطيكم الخير. المهم حنا خدينا السكر نسيم قهوة ما جابهاش نتا. المهم خدينا اتاي وصافي السقاطه للوليدات. المهم با الحاج ما كينساهمش. ها ها انتم احبابي هذا الليمون تقولي ولدي لقاه في الزنقة لقاه طايح. لا راه شراه. قلت لك بحال لقاه هنا وخا لقاه سميتو طايح ما نزلوش. المهم هذا راه زوين هذا والله العظيم كيجي عصير كيجي واعر. الله يعطيكم الخير. ها هو فيه تماره حيت صغير. حيت صغير هو فيه تماره الجمل نقاه ماشي مشكل. حنا اش قاعدين كنديرو هاد الحامض هذا كتاخدي الحامض بزاف الا بغيتي بزاف. المهم كتنقيه كتشديه كتحيدي ليه ديك العظومه هاد الكبير هذا راه ما فيه لا عظومه لا والو على مزيناتو. وكتحطيه ديري عليه سنيده وكتبقاي تهزي اي عصر درتيه هزي عاشق منو ديري كتجي واحد النكهة. هذا هو ال sirop تاع العصير كتجي واحد النكهة. جربوه اردوا عليا. ديروا هاد الحامض وحتى البرتقال وتا هذا ديروه هكا. البرتقال اللي كيكون كبير نافع كيجي فيه واعر. حتى هذا كيجي زوين حتى هذا كيجي زوين. يلا الله يحفظكم. هانتوما معايا وانا معاكم تنصايبوا نتلاقاو. هنا مطيشه الحك شوية السودانية تحميره شوية الكمون. هنا الثومه، هنا قزبر ومعدنوس. غنديرو الحامض مصير، غنديروش الملح حتى ندوقو. درنا الحامض ودرنا الاقامة ديال السردين، الله يعطيكم الخير. ماشي السردين، ديال الحوت، الحوت ديال الشطون، ولدي تيعتق ديال الشطون. وراه هو اللي مشى مقديه، ولا هو اللي تقداه، ضرب عليه تمام. هادي درنا خيزو شوية البصله، الله يعطيكم الخير. ايوا حنا نصايبوا الطاجين الاول ونعاودوا الثاني. يلا هاد الطويجين سالينا هذا، الله يعطيكم الخير. باقي لنا شوية ديال قزبر معدنوس ديروه فوق منه ونتلاقاو. زيديه من الفوق باش يجي يعطي المنظر. يلا سيري ربي. وليده تبارك الله عليك فنانة ما شاء الله، الله يعطيك الخير، ربي يحفظك، يحفظك، يحفظني ويحفظك، الله الصحة. يلا سيري. ها طويجين، ها كمان حاجة صعيبة الصندوق. يا ربي تسمح لي مساكن، الله يعز الله علينا بنتي. الزيتون مغسول، مغسول. ديال الزيتون ما غسلتوش، كاين هذا اللي عند الوالدة هنا غسلتو له. واخا لالا، بغيتو الحمر ولا البيض؟ كلشي مزيان، كلشي دايس. ساليتي كنت بغيتك شي حاجة نسيت، نتفكر ونعيط لك. هادي صغيرة طيب. لما ماما جلست كتعزل فيهم عاو الابيض وحدو، كوكت انا كدرتو كله كيتك عشوائية، كوعك كركبتو انا. الله يستر. هي جالسة كتزوق. لا والله لا زوقتو. هاتي كاين هاد لاصوص ديالو. ديري المهم انتي ديري لاصوص خاطر. ودرت ليه كاس تاع الزيت البلدية. اجي غزال، تيجي روعه. هاد لاصوص كيجي مع السردين واعر. طاجين المسفيوي، طاجين غزال ديال السردين. يلا ها انتم هاد الطويجين ديالنا، ديك الشرموله درتها من الفوق كيجي رائع. وزدت ليه فليفله باش كتطلق ديك البنه في الحوت. الفلفله راه ملي كتشوى راه ما كنغسلوهاش شوية، ها هي ما كنغسلها ما والو، كل حاجة زيت منها شوية. الله يعطيكم الخير، كيجي الطويجين هائل اقتصادي وزوين وبالصحه والراحة. لينا وليكم، وحقنا وحقكم في الجنة ان شاء الله. وشكرا احباباتي، الله يعطيكم الخير. يلا انتم هذا راه الشطون، الشطون والسردين كيجي هائل. هذا راه الشطون، حيت الشطون ما فيهش الشوك، ما فيهش الشوك. والشطون ديال دابا والسردين ديال دابا ما فيهش الشوك. عندك شهر 1، شهر 2، شهر 3 ما تشري السردين كيكون كالحلفه. دابا ما فيهش الحس ورخيص. عرفتي شهر 12 وخديتو ب فرنك، عرفتي، وجديد قرطاسه. يلا الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم. شهر 12 ما يشريش واحد السردين. السردين كيكون بحال الحلفه. يلا بناتي بسم الله. شوفوا تبارك الله، شتي كيطبخ، عمرتو بزاف، عمر راقية. يلا الله يحفظكم ويحفظ وليداتكم. هذه سلاطه ها هي، شو ماما عليه الخير. بقى نزيدوها الزيت والملحه والخل، شوية البزار. من بعد ما طاب صافي طفيت عليه. وهذا الطاجين الثالث نتوما ماما عليه الخير، هذا بلا زيتون. هانتوما بناتي كديري هنايا كتشوي الزعلوك الدنجال كتشويه في الفرار وكتنقيه ولا فوق البوطه ولا فوق الفاخر. فوق الفاخر يا سلام، ولا العواد، ولا العواد، ايه فوق العواد. هانتوما هذا الدنجال مطيشه مشوية، الفلفله مشوية، الفلفله حمراء، الفلفله صفراء، الفلفله خضراء، الفلفله خضراء. المهم الدنجال، الفلفله، الفلفله حمراء، الفلفله خضراء، الفلفله صفراء، القزبر ماشي المعدنوس، والخل ومليحه والزيت البلدية وشوية الكمون وشوية اللي بغيتي ديري فيها الحار، تقطعي تاني شوية شي فليفله وتقطعيها. لا كتاكلي الحار كتجي هائله، ما تشرمليها، ما تقليها، ما تشحريها. ما تشحريها، ما دير لها حتى حاجه. هادشي اللي غديري لها. الثومه ها هي والقزبر. هانتوما كما قالت لكم شوية زيت البلدية ولا القزبر ماشي الرومية المعدنوس. والكمون وشوية تحميره. لا، تحميره لا. السودانيه. شوية السودانية ديرها. والكمون. الهريسة ولا الكمون، صافي. الله يجعل البركه. وعرفتي حنا كنديروا على الزيت الرومية وكتجي على مزينات. وتا ما عندك زيت البلدية ديري على الرومية وني ما تشحريهاش وديري الخل. ها كتجي غزاله. وكتجي كتحمر. روعه، ربي لا ما ردوا عليا ها العار. لا جربوها الناس ماما وشكروك عليها، زيدوها على الفريت هذه. زيدوها على الفريت ومازال نصايب لكم القاق. ان شاء القاق الله. اللي دوز لك 3 سنين 4 سنين ومعمره ما يخسر. الله يعطيكم الخير، يلا الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم، نتوما معايا وانا معاكم، معايا ومعاكم الله. وانتم البنات تاخذوا الحوت ثم مالي الخير. هنا عندي خبز سلقته، غادي نديرو عصير مع الفكوس والليمون والبنان، ثم مالي الخير. هنا هي الحوت ها هو عقلية كامل، انتم مالي الخير. ها هو الصينية ديال اجاي، نتوما مالي الخير، شلاضه اللي وجدت الوالدة، وهذا داك شطون شطون. الله يعطيكم الخير. صافي بطيخ قطعها، كتعجبهم هكا. كتعجبهم هكا. ياكلوها بفرشيطه. الله الا ماما حيدي لها الجلدة، ماما قطعيها هكا ماما. ايوا قطعتها لهم هكا، كل واحد يجيب فرشيطه يهزها. خاطر الله يعطيكم الوليدات. الخير والله يحفظكم. دغيا دغيا الوليدات يمشوا للمدرسه، مكان خطف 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 دغيا الزربه. يا كويس ديال اتاي. والله يعطيكم الخير والله يحفظكم والله يحفظ وليداتكم. وهذا الحوت راه ما درت فيه لا قزبر لا معدنوس لا والو، درت ليه الحامض مصير، الحامض المصير وبس، فيه الملحة وشوية الكمون، صافي. هادشي اللي كندير فيه، هادشي اللي درت فيه وكيجي بنين، جربوها وتشوفوا. الله يعطيكم الخير. مع داك الحامض فيه تا هو فيه الحار ومليحه، ايوا كيجي مشرمل كيجي غزال. خوا ليا شي كويس تاع اتاي. والله ما تنساوناش بال partage. الله يعطيكم الخير والله يجعل ربي يحفظكم والله يحفظ وليداتكم، وانتم معايا وانا معاكم، ومعايا ومعكم الله ان شاء الله. وشكرا على المتابعة والقناة راه ديالكم. قولوا لنا على الطبق المتواضع. شكرا سيدنا، الله يعطيكم الخير، امين.